مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة Respiratory Care Data. بنتكلم اليوم عن موضوع مهم جدا في جهاز التنفس الصناعي. موضوع كثير ناس تعتبره شيء ثانوي، لكن في الحقيقة هو يعتبر خط الدفاع الأول لحياة المريض، وهي الألارمز أو إنذارات الجهاز. تخيل نفسك واقف في العناية المركزة ومريضك على جهاز تنفس صناعي، وأنت مشغول في متابعة مريض آخر. هنا الجهاز لازم يكون مثل الحارس اللي بينبهك في حال حدوث أي خلل. عشان كذا بنقول دائما إن الفنتليتور ألارمز هي عيونك وأذانك لما ما تكون منتبه للجهاز. لكن في نفس الوقت لو ضبطت الإنذارات بشكل خطأ ممكن تصير مشكلة ثانية، وهذه المشكلة يطلق عليها الألارم فاتيك، يعني الجهاز بيصرخ طول الوقت على أشياء بسيطة وغير خطرة أصلا، وبعد فترة الطاقم بيتعود على الصوت وما عاد بينتبه لشيء، وهذا يعتبر أخطر شيء ممكن يحصل. بنمشي اليوم مع أهم الإنذارات اللي لازم أي أخصائي تنفس يعرفها، مش بس تنفسية بل كل ممرض داخل عناية مركزة. أول إنذار غالبا نسمعه في العناية هو الهاي بريشر ألارمز، إنذار الضغط المرتفع. هذا الإنذار يشتغل لما الضغط داخل مجرى الهواء بيرتفع فوق الحد اللي حددته أنت في الجهاز. وأول سؤال لازم تسأله نفسك إذا سمعت هذا الإنذار هو ليش الضغط هذا ارتفع؟ أحيانا السبب يكون بسيط جدا، مريضك بيكح، عنده إفرازات في التيوب، ممكن يكون حصل له برونكوسبازم أو تشنج في القصبات. وأحيانا المشكلة تكون ميكانيكية مثل كينكينج أو انثناء في الاي تي تي، أو حتى انخفاض في الكومبليانس مثل ما يحصل عند مرضى الاي ار دي اس. في أسوأ الحالات ممكن يكون حصل للبيشنت نيوموثوركس. عشان كذا عادة نضبط هذا الإنذار أعلى من البيك انسبيراتوري بريشر بحوالي 10 إلى 15 سنتيمتر H2O، لكن بنحاول ما نخليه يتجاوز 35 علشان نحمي الرئة من الضغط الزايد. الإنذار الثاني هو العكس تماما، عكس الأول، لو بريشر ألارم. هذا الإنذار يشتغل لما الضغط ينخفض بشكل غير طبيعي، وهذا غالبا المشكلة بتكون خطيرة لأنه معناها أن الهواء ما يوصل للمريض أصلا. أسبابه يمكن يكون السيركت افتصل من التيوب، أو في تسريب في السيركت أنابيب التوصيل، أو الاي تي تي تحرك من مكانه. عشان كذا نضبط هذا الإنذار عادة أقل من البيك انسبيراتوري بريشر بحوالي 5 إلى 10 سنتيمتر H2O. بعدها نجي الإنذارات مرتبطة بحجم النفس نفسه، مثل الهاي تايدال فوليوم ألارم. هذا بيشتغل لما الجهاز يعطي حجم نفس أكبر من اللي حددناه، وغالبا نشوفه في الأنماط اللي يتنفس فيها البيشنت بنفسه مثل البريشر سبورت، لأن المريض هنا بيسحب نفس قوي. عشان كذا نضبطه عادة أعلى من الحجم المحدد بحوالي 10 إلى 15%. وبالمقابل في إنذار اسمه لو تايدال فوليوم ألارم، هذا بيشتغل لما الحجم اللي يوصل للرئة أقل من المطلوب. غالبا السبب بيكون إما تسريب في الدائرة أو ضعف في جهد المريض، أو أحيانا خلل في الجهاز نفسه، ونضبطه عادة أقل من الحجم المحدد بنسبة 10 إلى 15%. بعدها في إنذار مرتبط بالتهوية الكلية للمريض، ويطلق عليه المينت فنتيليشن، ومن ضمنها الهاي مينت فنتيليشن، ويشتغل لما التهوية ترتفع كثير، وهذا بيحصل لما يزيد يا الريسبيراتوريت أو التايدال فوليوم. في المقابل أيضا معنا إنذار اسمه اللو مينت فنتيليشن ألارم، وهذا أخطر لأنه يعني أن التهوية قلت، وإذا قلت التهوية بيزيد عندي ثاني أكسيد الكربون. لهذا عادة نضبط حدودها حول القيمة الأساسية بحوالي 10 إلى 15%. ومن الإنذارات المهمة جدا الأبنية ألارم. هذا الإنذار يشتغل لو المريض توقف عن التنفس لفترة محددة، وغالبا نضبطه على حوالي 20 ثانية، يعني لو ما اكتشف الجهاز أي نفس خلال هذه الفترة يبدأ الإنذار يشتغل مباشرة. كذلك في ألارم عندنا اسمه الهاي ريسبيراتوري ريت ألارم، وهذا بيشتغل لما معدل التنفس يرتفع أكثر من الطبيعي. غالبا يكون سببه أن المريض انكزايتي أو عنده بين أو هايبوكسيا، أو حتى ارتفاع في ثاني أكسيد الكربون، ولهذا عادة احنا بنضبطه أعلى من المعدل المحدد ب5 إلى 10 أنفاس في الدقيقة. ومن الإنذارات اللي كثير من الناس ما تنتبه له هو اللو بيب ألارم. هذا يشتغل لو ضغط البيب انخفض فجأة، غالبا بيكون السبب تسريب في السيركت، لهذا احنا بنضبطه أقل من قيمة البيب بحوالي 2 إلى 3 سنتيمتر H2O. وأخيرا عندنا الألارم اسمه ال FiO2 ألارم، وهذا الألارم بيشتغل لو نسبة الأكسجين اللي يعطيها الجهاز صارت مختلفة عن اللي حددناه، وغالبا السبب يكون مشكلة في مصدر الغاز أو خلل في الجهاز نفسه. عادة احنا بنضبط هذا الإنذار ضمن نطاق 5% أعلى أو أقل من القيمة المحددة. وبعد ما عرفنا أنواع الإنذارات المختلفة في جهاز التنفس الصناعي، لازم نفهم قواعد أو قاعدة أساسية مهمة. الإنذارات ما لها إعداد واحد ثابت لكل المرضى، كل مريض في العناية له حالة مختلفة
وله رئته المختلفة ومشكلته المختلفة. عشان كده أول مبدأ لازم نحطه في بالنا هو إن إعدادات الإنذارات هذه اللي إحنا بنعمل لها سيتنج لازم تكون مبنية على حالة البيشنت نفسه، مش هي مجرد أرقام نحفظها ونطبقها على الجميع. يعني مثلا مريض عنده ARDS وضغط الرئة عنده عالي أساسا، طبيعي إن الBIB يكون عنده مرتفع شوية. لو أنت ضبطت الإنذار على أرقام مريض طبيعي عادي، الجهاز هنا بيجلس يرن طول الوقت بدون سبب حقيقي. بينما مريض ثاني رئته طبيعية لو ارتفع الضغط قليلا ممكن يكون مؤشر على مشكلة فعلية. لهذا دائما نقول اضبط الإنذارات حسب حالة المريض. فالمبدأ الثاني مهم جدا، هو إن حدود الإنذار لازم تكون حساسة للمشاكل المهمة، لكن في نفس الوقت ما تكون مزعجة بشكل مبالغ فيه. فلو خليت الإنذارات ضيقة جدا الجهاز بيشتغل إنذار كل دقيقة، مع الوقت الطاقم هنا بيتعود على الصوت وما عاد بيعطيه أي اهتمام. وهنا بيحصل الشيء الخطير اللي ذكرناه في بداية الفيديو اسمه الألارم فاتيك. يعني بدل ما الإنذار ينقذ المريض يصير مجرد صوت مزعج ما له أي أهمية. أما لو خليت الحدود واسعة جدا ممكن تحصل مشكلة حقيقية والجهاز ما ينبهك بدري. فعشان كده المطلوب هو توازن ما بين الزيادة والنقصان. المبدأ الثالث اللي كثير الناس للأسف تنساه، إنك لا تكتفي بضبط الإنذارات مرة واحدة وخلاص. المريض في العناية المركزة حالته تتغير كل ساعة، ممكن يتحسن، ممكن يسوء، ممكن نغير إعدادات الجهاز له. لهذا لازم كل مناوبة ترجع وتشوف الإنذارات وتتأكد إنها ما زالت مناسبة ومفعلة. أحيانا بعد التعديل الإعدادات ننسى نعدل حدود الإنذارات، لهذا يلزم أن نعدل الإعدادات. وأخيرا أهم قاعدة على الإطلاق هي أن أي إنذار يطلع من الجهاز لازم تتعامل معه بشكل فوري وجدي. فلا تضغط زر السايلنس وتسكت الجهاز وخلاص. اسأل نفسك مباشرة ليش الجهاز أعطاني إنذار؟ هل المشكلة في المريض أو في السيركت أو في الجهاز؟ جهازك ما بيطلعش إنذار بشكل عبثي، كل إنذار هو عبارة عن رسالة بتقول لك في مشكلة، وهو عبارة عن تنبيه لك. ولهذا نقول دائما ventilator alarms are not noise, they are patient safety signals. دمتم بخير، في أمان الله. إذا عجبك الفيديو اشترك في القناة واضغط زر اللايك وشارك الفيديو.